مقارنة بسيطة ما بين الحلويات التقليدية الجزائرية والحلويات التقليدية المغربية هنا في المعرض الدولي حلال اكسبو في تركيا. هذه الطاولة المغربية ما على باليش واش عندهم، l'essentiel هذه هي عندهم لاتاي حق كرمونه بالاتاي، وهادو هما الحلويات يعني المغربية ولا المغربية الشقيقة اللي كانوا عندنا هنا، يعني هادو الجانب المغربي. لحظات نروحوا الطاولة الجزائرية، هذه الطاولة الجزائرية البقلاوة في نفس المعرض. شوف ما شاء الله، يعني لا مجال للمقارنة، لا مجال للمقارنة ما بين البلدين. يعني الإنسان يفخر أنه جزائري. الجزائر تبقى هي العميد في الدول العربية في الطبخ، يعني ما نتكلموش كثير، الواقع أحسن طاولة في المعرض نعطيها.